السلام عليكم الزول في اللوان الحمد لله راكم بخير. جيسبر كو تو الموند فا بيان. دونك راني في تونس، راني في عاصمة تونس في المطار، كيما المطار هو ريبو مديان. دوك نوري لكم جريدة تونسية يسموها لا بريس. راكم تشوفوا رانا en direct donc jeudi 8 février la presse de Tunisie. Voilà, nous ne devons nous en prendre qu'à nous-mêmes. ونوري لكم فهاد الجريدة بالعربية صباح. راجل راكم تشوفوا العلم التونسي. ودروك نحكي لكم على راني هنا. دوك راهي 12 تاع الليل، انا في مطار تاع العاصمة التونسية، وراني في صالون في اي بي. راكم تشوفوا نوري لكم بيان كوم يفو. دابا نوري لكم المطار هكاك تأمنوا. فوالا رانا في المطار راكم تشوفوا بعينيكم. فوالا ودروك نوري لكم صالون في اي بي. يعني واحد ياكم شوف ان بو صالون في اي بي، يعني بحال تاع لي بيرسوناليتي كما يقولوا. Voilà, vous voyez, ça c'est l'aéroport. Donc salon VIP, Talmatar, Tunis Carthage. شوفوا القهوة ماشينا كافيه. Voilà, bien comme il faut. لا ما شاء الله استقبال تاع توانسة يا rien à dire. جابوا لي الماكلة، كوكا، ساندويتش، جريدة، غوفريت، فريمون يا rien à dire. دونك دروك نحكي لكم وسرة. على بالكم بلي انا بغيت نجي لتونس باه ندير مشيه من تونس حتى العنبه، بالسبب يعني المغرب الكبير باه نتفاهموا بين موريتانيا، المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا. وكنت معول نمشي 300 كيلومتر من تونس حتى العنبه باه نوصلوا لو 17 فيفري عنبه. دونك انا بغيت من الدوار في شلف بغيت نجي هنايا تونس، قالوا لي لا. قلت معليش واش درت؟ بالطياره باري تونس. دونك جيت الساعة كانت 7. كي وصلت هنايا لاباف قالوا لي اسمح لنا سي نكاز، عندنا التعليمات ممنوع باه نخلوك تدخل تونس. قلت مسمحوا لي ممنوع مواطن جزائري بيدخل تونس؟ قال لي نعم عندنا التعليمات جاو من الفوق. قلت واش هذو التعليمات على كاش ما درت لكم كاش ما قلت لكم؟ قال لي اسمح لي لازم تهضر مع واحد مسؤول. قرأت واحد شويه حتى واحد مسؤول جا عش بزاف بزاف بزاف. قال لي حنايا نحترموك نقدروك بصح الله غالب عندنا التعليمات جاو من الفوق. قلت له علاش واش درت؟ قال لي ما درت والو، بصح المشكل الحكومه الجزائريه دارت ضغوطات الحكومه التونسيه باه ما نخلوكش تدخل في تونس وباه ما ديرش المشيه. قلت له وي. داروا لي ضربه كيف في بورما. راكم حاسين الضربه تاع بورما لو 30 سبتمبر كيما كنت مع النائب سي حسن عريبي رحنا بورما وما خلنيش ندخل باه ما نعاونوش المسلمين تاع بورما. اي كيف مافيا تاع 40 سراق ما عجباش الحال باه نجي لتونس انا ندير لا مارش باسكو خافوا لو كان التوانسه يخلوني نمشي ومن بعد كي نوصل للحدود لازم فدي الجزائر تخليني نمشي حتى العنبه وما بغاوش يخلوني نتحرك. على هذا الشيء داروا الضغوطات الحكومة التونسية باه ما ندخلش تونس وقالوا لهم لازم تطردوه من تونس. دونك راني في الصالون في اي بي وغدا الصباح عندي الطيارة 9:30 باه يرجعوني لفرنسا. كارثة. شوفوا يا الشعب الجزائري 40 مليون جزائري راكم تقولوا بلي راني نكذب عليكم. هذه كل شيء بالدليل سي كراف كارثة. عندنا مافيا يا الشعب الجزائري، عندنا مافيا راهي تحكم في البلاد، راهم يستعمروا في 40 مليون جزائريين. نعطيكم نوري لكم والله توانسه والله الناس ملاح. شوفوا الساعة باه شرا لي ساندويتش. دونك باه شرا لي ساندويتش 10 يورو. شوفوا بعينيكم
reçu d'achat de devises, donc le 8 février 2018. Voilà, tu fais 10 euros تحت 29 دينار تونسية. voilà كل شيء بالدليل. دونك هذو 40 سراق كي نديروا لهم هذو بغاو يستعمرونا حياتنا كامله ولا كيفاه؟ ما يخلوني نشرب قهوه في الجي، ما يخلونيش ندور في 48 ولايه، ما يخلونيش نرشح روحي في المحليات، في التشريعيات، وممكن في الرئاسيات. شفتوا باللي عنده دستور في فيفري 2016 صافي عامين على بالكم اليوم عامين باللي عدلوا الدستور باه يعني ما يخلوش معارض يترشح. واليوم صافي عامين جور بور جور بديت هذيك لا مارش بالعين صالح حتى لتيميمون. هذه مافيا ما راهيش باغيه الخير للبلاد باه نتفاهموا مليح يا الشعب الجزائري. هذه مافيا راهي باغيه الشر لولادها وراهم باغيين يوحدهم برك. دونك جو ريزوم. Je suis à Tunis. Interdiction d'accéder au territoire tunisien et expulsion. Demain matin, je suis expulsé dans le même avion qui m'a amené, c'est-à-dire vers Paris. Grave, grave, grave. كارثة. واحد جزائري واحد مسلم يطردوه من بلاد مسلمة. كارثة. Mais en tout cas, la police كما قلت لكم يتهلاو فيا. شفتوا لو صالون في اي بي فريمون يا غير ندير بصح مافيا تاع 40 سراق اللي راكي ديري الضغوطات الحكومه التونسيه باه ما تخلينيش ندخل في تونس وباه تطردني من تونس. والله ما نسمح لكم باه تفهموا مليح ولا بالكم بلي اللي مدور لاغو ال تورن. اليوم راكم تحكموا بصح غادوا تموتوا ان شاء الله. تسمعوا ولا لا؟ وكاع يموتوا بصح انتوما ان شاء الله الاول. يا والله ما نسمحوا لكم لا نتوما لا لولادكم. Donc voilà le message du jour. Rachid Nekaz interdit d'accéder en territoire tunisien et expulsé de Tunisie sans aucune raison. كان حتى السبه يعني valable. راكم تسمعوا الشعب الجزائري؟ كارثه. سي بور سا البلاد المسلمين ما طلعوش باسكو يديروا السابوتاج برك كيما داروا لي سابوتاج في بوربا. داروا لي انا ارهابي ممكن قالوا فاني توانسه بلي نكاز رشيد ارهابي. هذه ما زلت ما قريتهاش بصح من القدام جو فواغ سي غراف. بصح الحمد لله اوغوزمون عندنا لو لايف. اوغوزمون كان اللايف وتشوفوا بعينيكم بالدليل. قال اتون فا ريغاردي كاريم. هيا نشوفوا المطار تاعهم كي داير. بصح شباب المطار تاعهم ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله. Voilà. Alors, les passagers doivent déclarer à leur arrivée les devises importées équivaut aux dépassant 10 000 dinars. Voilà. Ben, الناس بيعرفوا بلي راني في تونس. Voilà. Équivalent au exceeding شحال 10,000. Voilà. 10,000 tunisiens dinars. Voilà. Un bel aéroport. دوغا بصح الناس ملاح. حنا اللي حاجه اللي مليحه كيحترموا يدير ريسبي. فهمتوني ولا لا؟ هنا يحترموا هنا. فوالا افي اس في اي بي سيرفيس ما يتهلاو. هذه اللي مليحه. هذه اللي حاجه اللي مليحه. هوبلي السلام عليكم. سافا بخير؟ الحمد لله. بيان الحمد لله نشكروا. Je fais une petite vidéo, vous inquiétez pas, tout va bien. Non, J'attends jusqu'à 9h30 le vol ta Transavia, Inch'Allah. 9h30 de quoi? 9h30, demain matin, Inch'Allah. Du matin? Oui, je suis là, jusqu'à 9h30. Oui, mais vous êtes quoi? Vous êtes un abonné? Ah non, je suis expulsé. Wallah, expulsé, je suis expulsé. Wallah, je suis expulsé. Je suis expulsé par le gouvernement tunisien. Qu'est-ce qui se passe? Je sais pas, mais ils ont donné aucune raison. Donc je suis expulsé. Donc je suis venu tout à l'heure dans le vol de Paris de 16h15. Je suis arrivé ici à 19h. Oui. Galouli, vous êtes interdit d'accéder au territoire tunisien et je suis expulsé.
Voilà, je suis citoyen algérien. Moi, j'ai cru qu'on était frères, mais apparemment, non. مرحبا بك. Allah يسلمك خويا الله يسلمك. Vous voulez dire un petit mot d'algérien? مرحبا بكم. Voilà, hein. Voilà, tout c'est khona. مرحبا les Algériens خواتنا. Mais comment ça se fait vous nous expulsez alors? Pourquoi votre gouvernement expulse un Algérien à votre avis? La politique, moi, on ne peut pas former une paire. Donc c'est un problème politique. Non, je hais la politique. Non, c'est pas un problème politique. Moi, je hais la politique. Parce que vous savez que ça crée des problèmes. La politique, ça crée des problèmes. C'est normal, ça crée des problèmes. C'est normal, ça crée des problèmes. C'est malheureux quand même. كارثة. Oui. معليش خذ راحتك. Oui. راكم تسمعوا؟ مليحة الشفافية. تحية فيسبوك. تحية فيسبوك. هكاك ممكن حتى واحد يقول باللي رانا نكذبوا ولا رانا نقولوا صوالح اللي ماهوش صح. سي كراف واش راه صار يا الشعب الجزائري فيق. فيق يا الشعب فيق. والله على بالكم والله ما زلت ما فهمت الشعب الجزائري. كيف تخلوا بلاد مع لا مافيا تستعمرنا؟ وي خويا. Il m'appelle? Ah d'accord. Mais lui qui s'inquiète pas. Non, lui, il m'a dit, vous appelez. Ah d'accord. Donc il faut que je coupe alors. Pour couper, vous êtes libre. Tu ne peux pas intervenir. Non mais allez, ne vous inquiétez pas, je dis que des choses positives. Non, lui, il me dit, il vous appelle. D'accord, j'arrive. Goulou très kabark, d'accord? Merci beaucoup. Voilà. والله نعاودها لكم لي بوليسيي تونسيان ما شاء الله بصح الحكومه التونسيه اليوم درتي غلطه كبيره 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 باسكو اليوم راني مواطن عادي بصح غدوه ان شاء الله 5 سنين 10 سنين 20 سنه ما تحسوش كاع المكتوب شي يقول كل واحد ربي راه مجرد له حاجه فوالا بون دوك نشوف خونا شوف شرا باغي يقول لنا ان توكا راني هنايا في تونس في المطار محبوس حتى 9:30 بصح جو سوي ان بريزونيي دو لوكس راكم تشوفوا صالون في اي بي ما شاء الله مي جو سوي كون ميم prisonnier des autorités tunisiennes jusqu'à demain 9h30 ليلتكم سعيدة تحية الجزائر وربي كاع خير منهم السلام عليكم